لاي واحد. Donc voilà, on est très heureux. On voulait ramener plus البلاد ديالنا، بالحق الحمد لله حطينا اللي كنا نقدروا نحطيو et on a été reçu merveilleusement par Sa Majesté. Je tiens à le remercier pour tout ce qu'il fait pour nous, pour notre peuple et pour On a fait une Coupe du Monde de qualité, mais on a surtout montré لقد أثبتنا جدارتنا ومستوى متميز في كأس العالم، كما أبرزنا قيم المغرب الإنسانية، وهذا ما مكننا في اعتلاء أعلى المراتب خلال هذه المنافسة الكروية. كما أشكر الجميع وكل من شارك في هذه المنافسات، اللاعبون والطاقم والجامعة، وبالخصوص صاحب الجلالة الذي بفضله كان هناك لاعبون من خريجي أكاديمية محمد السادس لكرة القدم. واليوم هي صفحة جديدة تكتب في تاريخ كرة القدم المغربية، وما هذا سوى بداية في كتابة صفحات أخرى. Pour le football marocain. Donc voilà, aujourd'hui c'est une page de l'histoire du football qui s'est écrite au Maroc et j'espère que c'est que le commencement et qu'on va continuer d'écrire encore beaucoup de pages dans ce livre, إن شاء الله. Es increíble, no pensábamos que habíamos hecho tantas لم نكن نظن أن إنجازنا سيكون له كل هذا الأثر الكبير. يسعدنا أن نرى كل هذه السعادة للشعب المغربي، وهذا يعطينا قوة ودفعة لمواجهة التحديات القادمة. كما كان لنا شرف لقاء صاحب الجلالة، لقاء انتظرناه طويلا. لقد كان لقاء سعيدا جدا. Este mes para poner orgulloso a todo nuestro país. La verdad que estamos felices y la verdad que ha sido un encuentro muy súper bonito, emocionante. Y إحساس كبير، يعني ملي كتكون مغربي وكتحس يعني بالحب ديال بلادك، وكيكون واحد الاستقبال لا من الناس لا من جلالة الملك. كنشكروا الجميع وكنتمناو يعني نزيدوا يعني نقدموا واحد الاداء اللي في مستوى كبير اللي يخلينا يعني الناس يفتخروا به، والحمد لله. الحمد لله. اولا مبروك علينا ومبروك على جميع المغاربة ولا جميع العرب كيف قلتي وجميع الافارقة، هذا الانجاز هذا اللي غيبقى تاريخي، والحمد لله يعني شرف كبير لينا كمجموعة اليوم نجيو نحضروا مع سيدنا نصره الله هذه المناسبة هذه اللي هو معروف عليها، هادشي معروف اللي يعني اول رياضي في المغرب، وكنشكروه بزاف من هذا المنبر هذا، ونتمناو ان شاء الله يتكرروا هاد السيناريوهات ويتكرروا هاد الانجازات باش نحظاو ان شاء الله بالشرف ديال سيدنا والشرف ديال ندخلوا الفرحة عليهم اولا وندخلوا الفرحة على الشعب المغربي ان شاء الله. كيف قلت لك، ان شاء الله تكون هذه البداية وان شاء الله مزيد من التالق ومزيد من النجاح ان شاء الله في المستقبل. احنا اللعابه كنا في الدوحه، ما كانش عندنا واحد الاحساس بان درنا هادشي كامل للشعب المغربي ولسيدنا شو الله ينصرو لنا. فين وصلنا المطار شفنا الشعب كامل تيتسنى فينا هنا، فاش الدراري كاملين حسوا بان درنا واحد الحاجة اللي كبيره. Donc الحمد لله على هادشي كامل اللي درنا، كنشكروا سيدنا على الاستقبال. حنا فرحانين بزاف وفخورين بالمنتخب ديالنا وبالشعب ديالنا، وهذا افتخار كبير، وكنهديو هذا الفوز الاول لجلاله الملك نصره الله وللشعب كله المغربي اللي صراحة ما كناش مصورين متوقعين غيدير هذا الشيء كله على ولادنا ولادكم كاملين، والحمد لله على كل حال وشكرا. Ça fait vraiment plaisir ملي تشوف سيدنا الله ينصرو، شفناه وسمنا، وهذا كيعطينا فخر كبير واعتزاز كبير وشرف ليا كبير نشوفو انا واللاعبين، وكنتمنى من الله نكونوا فرحنا الشعب المغربي واولهم سيدنا الله ينصرو، la famille royale، و on espère ان شاء الله يعطينا حافز كبير ان شاء الله باش نبقاو غاديين في المسار ديالنا ونحققوا ان شاء الله pourquoi pas la Coupe d'Afrique ان شاء الله الجايه. شي حاجة شرف كبير ليا ولا والديا هما، وانا فرحان بزاف على كاع هادشي، وهذا المنظر ما تلقاش في تا بلاصه. الحمد لله، كل شيء كيضحك، كل شيء من ال parcours اللي حنا جايين والناس كيضحكوا، يعني فرحه كبرى، فرحانين، تبين ديك البشاشه عندهم في الوجه ديالهم بانهم فرحانين بينا كاملين ك joueurs وحتى les mamans تا هما. يعني هذا في حد ذاته خلانا لان يجونا الدموع في عينينا. الحمد لله، الحمد لله بهذا الانجاز هذا اللي داروا لنا وليداتنا، الله يعاونهم، الله يسهل عليهم. الحمد لله، كان واحد الاستقبال لاي واحد كيتمنى انه. انه يكون في هذه البلاصه، فحصل لي الشرف الحمد لله. وبهذه المناسبة كنتمنى اننا نكونوا ما خليناش الجهد ديالنا، ما هبطناش ايدينا كيف ما كنقولوا. فهذه هي الكره كيف ما كيعرف الجميع. فالحمد لله، انا جد فخور بزاف اللي حققنا، فهذه هي البداية ديالنا، وان شاء الله مازال كيتسناونا استحقاقات قادمة اننا نزيدوا نشتغلوا عليهم ان شاء الله باش نزيدوا نعطيو واحد الصورة ديال الكره الافريقية وللمغرب خاصه. اول حاجة كنبغيو نشكروا سيدنا على هذا الاستقبال هذا اللي استقبلنا. شكرا ليه بزاف، والله ينصروا لينا والله يخليه لينا. كنبغي نشكرو ثاني حاجة بلا الاوقات اللي دوزت في l'académie، ال5 سنوات اللي دوزت بلا بيه ما كنتش غادي بلا l'académie ما كنتش غادي نوصل لهذا الشيء هذا، وما كنتش نحقق هذا الحلم هذا باش نكون حداه هنايا في القصر الملكي ديالو. وكنبغي نشكرو وكنتمنى التوفيق للمنتخب الوطني، ونزيدوا نعطيو المزيد ان شاء الله باش نزيدوا نفرحوا هذا الشعب ديالنا ان شاء الله. Was a big thing I think for every Moroccan in this. إنه يوم عظيم بالنسبة لنا، فبالنسبة لكل مغربي فخر كبير أن يحظى بشرف لقاء جلالة الملك، وأنا في غاية السعادة، لقد حظيت بهذا الشرف، وهذا من بين أسعد أيام حياتي. One of the best days in my life. وإن شاء الله also for the people today. لقد ساندتنا الجماهير المغربية في قطر وفي كل أنحاء العالم. They help us also in Qatar. I think all the games like لقد لعبنا وكأننا في بلدنا. ما شاء الله only كما كان الاستقبال اليوم متميزا جدا. So I want to thank everybody, all the Moroccans around the world. الله يحفظكم، شكرا بزاف. We love you.